السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بالعادة بنشرب بهيدي الأكواب مشروب النسكافيه الساخن، بس اليوم بدنا نعمل شي جديد. حنعمل بودنج النسكافيه البارد من دون فرن ومن دون كريمة، بقوام كريمي جدا رائع وطعم كتير لذيذ. بيجهز معنا بدقايق وبمكونات متوفرة عنا. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة وإن شاء الله كتير حتعجبكم. أول شي بنبدأ بأربع أكواب من الحليب السائل، حليب بحرارة الغرفة وفيه يكون بارد بس ما لازم يكون ساخن. بدنا نضيف على الحليب 4 ملاعق كبار من نشا الذرة. إذا كان الحليب ساخن ودغري ضفنا النشا عليه بصير بكبتل عنا، فلازم الحليب يكون بحرارة الغرفة أو يكون بارد. منضيف نشا الذرة مثل ما شايفين، الملاعق مليانة بهيدا الشكل، منا مليانة بشكل كتير كبير ومنا كمان ممسوحة على الأخير. بدنا نخفقن هلأ على البارد حتى يمتزجوا معنا وما يكون في عنا أي تكتلات من النشا. بعد ما نخلط النشا منيح بدنا نضيف 3/4 كوب من السكر. ما تضيفوا اكتر من 3/4 كوب حتى ما يطلع معنا الحلاوة زايدة، لانه كمان بدنا طعم النسكافيه يطلع واضح وما تطغى عليه الحلاوة. هلا بدنا نحط هيدا الخليط على النار هادية لمتوسطة، ابدا ما بدنا نار قوية لانه بصير بكبتل عنا وبينتزع القوام. هلا بدي اضيف عليه ملعقتين كبار من النسكافيه او اي قهوة سريعة الذوبان. اول شي بلشوا بملعقتين، بعدين على التذوق بس تنخلط بتصيروا بتتذوقوا قبل ما يبلش يكمش على بعضه، وبتصيروا بتشوفوا اذا عبالكم تضيفوا اسا نسكافيه اكتر. وحضيف عليهم كمان ملعقة صغيرة كاكاو بودرة غير محلى، ما بتطلع طعمته واضحة بس بيعطينا طعم كتير لذيذ مع القهوة. وححط شوية سكر فانيليا. وهلأ بدنا نخلطهم مع بعضهم منيح، بدنا نضلنا عم نحرك على نار هادية لمتوسطة حتى ينخفقوا بشكل كامل. أول شي يمكن يبين عليكم انها تعمل نقط النسكافيه وما دغري تدوب، بس مع الحرارة شوي شوي بتدوب. وكمان قبل ما نبلش نحس انها بدها تغلي حضيف ملعقة كبيرة من الزبدة. فيكن تستغنوا عن الزبدة اذا ما بدكن تستعملوها، بس هي بتضيف لنا قوام كريمي اكتر. هالحلا كتير سهل يتعدل عنا، يعني إذا عبالنا نعدل بالحلاوة أو نعدل بكمية النسكافيه فينا نضيف بسهولة ومنخلط ومنحرك قبل ما يغلي، بيصير بتعدل معنا دغري. أنا هلأ حضيف نصف ملعقة كبيرة من النسكافيه على الملعقتين اللي ضفتن من قبل حتى تعطينا أصلا طعم نسكافيه قهوة. فأنتوا على التذوق مثل ما قلت بتذوقوا وبتضيفوا إذا عبالكن تضيفوها. هلا بنكون خلصنا اي تعديلات بدنا اياها قبل ما يبلش يغلي، لانه بس يبلش يغلي صعب بقى نعدل، لانه دغري بده يبلش يكمش على بعضه وما لازم نشيل ايدنا من التحريك، فاي تعديلات بنعملها قبل. هلا بعد الغليان النار بدها تكون هادية كتير، ما بنقوي النار ابدا بعد الغليان، وما بنشيل ايدنا ابدا عن التحريك لحتى يكمش معنا. يعني تقريبا تركته 3 دقايق بعد الغليان على نار كتير هادية والتحريك مستمر لحتى حصلت على هيدا القوام. قوام مش كتير رخو ولا كتير سميك كمان، لأنه لسه بده يتقل معنا أكتر بس نحطه بالبراد ويتبرد. مباشرة بس نرفع البودنج من على النار منصبه بأكواب النسكافيه أو أي أكواب أو كاسات متوفرة عنا. كمية خليط البودنج يلي عملناه بهيدي الوصفة بيعملنا 4 أكواب من هيدول الأكواب يلي عم بستعملن. وهلأ مباشرة هو والبودنج ساخن، بعد ما نعبي كل كباية بدنا نحط رشة من النسكافيه على الوجه. ما كتير تفرفطوها بالإيدين، يعني خلوا الحبوب تكون شوي سميكة. مباشرة بس يكون ساخن بتصير بتدوب الحبيبات اللي عنا وبتعطينا شكل كتير حلو، بس تجمد بالبراد وتصير جاهزة للتقديم بعدين. طبيعي بس بدنا نحط البودنج بالأكواب تتشكل طبقة أغمق شوي على الوجه، فما تفكروا في شي غلط، بس تتشكل طبقة غامقة بالعكس بتعطي شكل كتير حلو كمان. هلأ بدنا نتركهم بحرارة الغرفة حتى يصيروا دافين شوي، بعدين بنفوتن على البراد لمدة ساعتين أو حتى يبردوا بشكل كامل. وهلأ صار بودنج النسكافيه جاهز وتبرد بشكل كامل. البودنج كل ما أبرد كل ما كان أطيب، فبردوه منيح وقت التقديم حتى تنبسطوا كتير بطعمه. حشيل من جوا حتى تشوفوا قديش كريمي طالع من جوا، متماسك على بعضه، منه رخو منه كتير سميك، فعلا القوام كتير حلو كتير حيعجبكم إن شاء الله. وطعمته كتير لذيذة، والأحلى من هيك إنه مكوناته بسيطة ومتوفرة عنا.
إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. هيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم. كتير بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها، خاصة إذا أنتم بتحبوا النسكافيه. هالوصفة كتير حتعجبكم، حتنبسطوا بطعم النسكافيه وحيتبرد على قلبكم كمان بنفس الوقت. صحتين وهنا.